صباح الخير، يسعد صباحكم. كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انتوا عم تحضروا فيديو اليوم. اليوم فقت متأخرة، طبعا اول ما فقت هي عم صب القهوة، وهي فنجان القهوة صار جاهز. والله اليوم رحت وديت بناتي، رجعت حسيت اني بردانة كتير ونعسانة كتير، فقلت ليش ما احط راسي ونام، ونمت. بعد شي ساعة بيندق الباب، ومو انا نايمة والبيت هادي ما في صوت، فبيطلع الصوت كتير قوي، وفا تجيني صبية شيئين يا بنات. عم بتفرج على مسلسل اسمه فسحة سماوية. الله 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 على فنجان القهوة، بياخد العقل. أنا كتير بحب شوف مسلسلات أيام زمان، كتير بحب شوف سوريا وقت كانت هيك معمرة وكانت كتير حلوة. حبيبي صباح الخير. صباح النور. اهلين حبيبي أنا كثير آسفة. لا حبيبتي أنا مقدر شو. شوي فصار لازم نفتح طلبية شي ان ونشوف شو جايبة، لأنه حرفيا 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 نسيت. أنا حرفيا نسيت شو جايبة، ما بعرف شو جايبة. مشان فراش المكياج. كمان جبت من هي، فرح جربها معكم ان شاء الله بالفيديو لشوف عن جد بتسكر الاكياس ولا لا. شوفوا جبت هي، نحط الموبايل وبيطلع شاشة كبيرة، فرح اشوف ونجربها. وجبت كمان هلا هاد وقت بدي اطبخ بلبسه بفرجيكم اياه. شوفوا هدول المعالق وهدول شوفوا هدول كثير حبيتهم، فكرتهم كثير حلوة. هلا اوقات بيخلص ال foundation بيكون تحت مليان، يعني حرفيا وقت بدنا نفتحه يعني بنلاقي فيه بقلبه جوا فيه، فهذا بيسهلنا الامور بهيك تسحبيه او هيك، فشي كمان كثير حلو ظريف. هاي اللي انا عم بستناها، الحجم كثير صغير صراحة، حجمه كثير كثير صغير، ما تخيلته كل هالقد صغير. بدي انا اللي اكبر، ما بعرف، كثير صغير. شايفين؟ وجبت كمان stand للموبايل للكاميرا نحط الرقبة، هي تسهل علينا يعني. فشوفوا شو معها، شايفين شو معها للرقبة. شايفين؟ هيك بتنحط على الرقبة، وبتنحط ال stand هيك مشان ينحط الموبايل او الكاميرا. كمان فكرتها كتير حلوة. شو طالبة انا؟ هذا طالبة من SHEGLAM. شوفوا طالبة هي من SHEGLAM، هذا اللون SHEGLAM. كتير حلو اللون كتير. شوف اللون الثاني، هي اللون الذهبي. أنا جبت اللون الفضي واللون الذهبي لحط معكم. wow عن جد لونهم حلو، شايفين اللونين كتير حلو. صغير بس بدي أجرب صوته كيف صوته، وبخبركم عنه بالفيديوهات التانية. شوفوا حبيت اني اجرب هذا معكم لنشوفه شلون. فرح جرب اني لزق هون، لزقت هون لقيته كتير ظريف معه شاحنه، شايفين؟ شايفين؟ اخد هي مشان تقطع، هي مشان تلزق. فخليني نلزق انا وياكم مع بعضها. هلا هي لزقت تمام، بس كأنه يعني تلزق. لا والله لزقت، شوفوا شايفين؟ لا عاد تلزق، لزقت. هلا الصراحة جربتها يعني لقيته ما بشي، لزقت. شايفين؟ لزقت. شوفوا هون كان يوم تاني، كانوا البنات معطلين، عملت لهم شاي وكعك. أنا كتير بحب الشاي والكعك، خبروني بالتعليقات كمان انتو هيك بتحبوا؟ حتى أولادي يعني بحبوا الشاي والكعك. بذكرني بأيام سوريا كتير، بذكرني ماما كانت كتير تحط لنا، يعني الله يطولنا بعمرها ويخلي لي إياها. كتير كنت استمتع أنا عم باكلهم. أو كنا كمان الصبح حليب وكعك كمان كان طعمته ممتازة، رائعة رائعة. بس أنا بناتي مو كتير صحبة مع الحليب، ومو كتير صحبة مع اللحمة، ومو كتير مدري شو، يعني بجننوني نوعا ما. يعني وحدة بتحب هيك وحدة بتحب هيك حسب. وهون كمان سويت لهم corn flakes مثل ما عم تشوفوا. وهون تغدينا بيتزا، كانت طعمتها كتير طيبة. هون فاتح محل ناح بيتي، فعن جد طعمة البيتزا عنده كتير كتير طيبة. يعني كان غدا خفيف نظيف، خفيف كتير كتير خفيف. ليكو عم شارككم هيك شوية مقتطفات يوميات، يعني هذا لكذا يوم للصراحة، ما له يوم واحد، بس حبيت إني أعملكم هذا الفيديو. وضعت هذه المرأة الشمع السائل تحت أظافرها، ثم خبأت ماسة تحت كل ظافر. كانت تظن أنها يمكنها الخروج من بنك الألماس بهذه الحيلة، وعندما لوحت بيديها سقطت منها واحدة. انتبه كل الحضور لما حدث، وانكشفت خطتها أمام الجميع، وأمسك بها الحراس. في نفس اللحظة كان هناك رجل عجوز متجها نحو الخزنة، نظر للأعلى ليتأكد أن الكاميرا تراه جيدا، وحسب الوقت المتبقي للخروج، ثم فتح باب الخزنة بكل سهولة ليجد أمامه 3 أطنان من الألماس. لكن كيف سيخرج بكل هذه الكمية دون أن يمسك به أحد؟ قام بوضع الألماس. نشوف الفيديو تبعي. يا سلام، هلا نتفرج على الفيديو تبعي. عم بشرب فنجان. هلا نزلت فيديو على اليوتيوب، قاعدة وعم شوفه، وعم جهز طبخة اليوم. والله اشتقت، والله يا سوريتي اشتقت، اشتقت لك يا شام كثير، بحب الشام والله. هذا الفيديو لقاء أنا وأهلي. أخبر أخي بأنه أبي الثاني، وأنه سندي في هذه الدنيا، وأنه عوني هون أول حدا شفته وأنني هو أحبه جدا. أخي. أول حدا شفته هو أخي. بأنه أبي. وهون يوم جديد، يوم جديد كله طاقة وكله حيوية، وكان يوم رائع حرفيا. هون بهذا اليوم كنت أنا معزومة عند رفيقتي، يعني عزيمة غدا وفنجان قهوة وتسلاية وحكي ورواق، وعن جد كان يوم مميز كتير كتير حلو. طبعا طلعت لعندها، هون كان تقريبا الساعة 12، طلعت أنا وبناتي. ويوم جديد وصباح جديد. وهون شربت قهوتي ورايحة على الكوليج، رايحة أدرس. شوفوا ما شاء الله الجو كيف كان، يعني ما بقلكن قديش مطر، قديش برد، قد ما بقلكن قولوا أكتر. عن جد كان البرد كتير كتير كتير، أكيد مبين معكن. Afternoon. PM And afternoon. that's PM. كيف؟ شوفوا هون شربت قهوتي وطلعت مشان أفطر. أنا كنت مالي فطرانة بالبيت، عم فرجيكم. هون كنت أنا ورفيقتي. شوفوا كنت بالمدرسة وبس رجعت كنت عم بدرس، وبس رجعت من ال collège، هي ال collège يعني الكلية، وبس رجعت فورا فورا بهالبردات خطرت على بالي أكلة أمهاتنا فورا. يعني الدنيا برد وهوا، شو لازم نعمل أكلة؟ شو لازم نعمل أكلة؟ نعمل أكلة أمهاتنا. هلا عم حضر هون شوربة العدس ورح ساوي فنجان قهوة هيك اشربه ومخمخ فيه قبل ما اروح اجيب بنتي. طمنوني شو اخباركم، كيف البرد عنكم؟ هاتوا لشوف. شوفوا هون بعد ما خلصنا غدا قاعدة عم باكل بزر أنا وجوزي وعم نحكي مع بابا فيديو، الله يطول لي بعمره يا رب وما يحرمني منه. وبنوتي الفرتوكة قاعدة عم تلعب مثل ما شايفين. فوق شوفوا الأجواء ما أحلاها، اللون الأحمر بالغرفة بالصالون كله، شي كتير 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 حلو. هون عملت آخر هالسهرة، عملت لهم حلو كتير طيب، بتذكر في الشام حلويات نبيل نفيسة، هي هي اللي عملتها بغاشة، كتير طيبة كتير كتير، والجبنة الموزاريلا عم تشط شط. شوفوا هون طلعت أنا ورفيقتي، هي تاني يوم شربت قهوتي وطلعت، حتى فطور ما فطرت، اتفقت أنا وياها إنه نلتقى 9 الصبح. طلعنا وهي كتير كتير بنت طيبة وحبابة. المهم هون تعرفت عليها ب UK يعني، وعم نتمشى أنا وياها وقلت لها صوريني بدي نزل ستوريات على انستغرام، أنا بحب كتير هيك نزل مقتطفات يعني بحط إنه هيك موسيقى حلوة، أغنية بتعجبني، مو أكتر من هيك. هون حبيت فرجيكن بدي أقول فرجيكي، فرجيكن شلون عم بتصور في مناطق كتير كتير حلوة. ورحنا على الكافيه وشربنا، يعني شربنا شو نحن بنحب. أنا شربت كالعادة hot chocolate، أنا كتير بحب ال hot chocolate كتير. وكل وحدة طلبت شو بتحب. هاي رفيقتي من الشيشان، عن جد عن جد ما في أطيب من قلبها ومن طريقة معاملتها، كتير كتير حبابة يا بنات عن جد. وهون ما بصدقكم يا جماعة، والله العظيم بتجنن. عن جد بقلبي شو والله العظيم. حاطين مسلسلات. يعني عن جد والله أنا كتير مبسوطة فيه، كتير بحبه قد الدنيا. حتى جايبين بين العيد الثلاثة بيجي مربعات كتير فظيعة. يعني هاي فكرة حلوة وعصرية هون على عيد زواجي. أنا كتير بحبكم ماما وفخورة فيكم. حبيت أحط لكم هيك شوية مقتطفات من أسبوع كامل، إن شاء الله تكونوا استمتعتوا وأنتوا عم تحضروا فيديو اليوم، وإن شاء الله بشوفكم بفيديوهات جديدة. وهلأ صار لازم لكم سلام.